السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمد الزند اللي بيسموه عندنا في مصر وزير عدل، اللي وصف المشاركين في ثورة يناير بالغوغاء بتاع احنا السادة وبقية الناس عبيد، وان اللي يموت من الجيش او الشرطة يتقتل قدامه 10,000، وان اهالي اللي بيسميهم ارهابيين لازم هم كمان يتحاسبوا عشان ما يعرفوش يربوا، وتصريحات تانية كتير ما تطلعش من وزير عدل او حتى قاضي، دي ما تطلعش حتى من هتلر او موسوليني او حد فاشي. بس واضح انه رغم كل ده عنده مشكلة رهيبة. لا، هي مش مشكلة رهيبة، هي رهيبة جدا. الزند اللي ياما نضح بما فيه واللي فيه كتير خرج علينا بكلمات تعدت كل حدود الفجر والقبح والإجرام والسفالة وقلة الأدب. الزند اللي أساء الأدب مع سياسيين وسكتوا، ومع مجلس الشعب وسكت، ومع القضاة وسكتوا، ومع الصحفيين وسكتوا، ومع شعب مصر كله وسكت. كان طبيعي بعد ما أهان كل الشعب والكل سكت ان توصل به الجرأة والوقاحة انه يتجرأ على النبي عليه افضل الصلاة واتم التسليم ويقول انه حتى لو النبي عليه الصلاة والسلام هيحبسه. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. طبعا هو ما قدرش يقول على السيسي هحبسه، ما جرؤش، ما يقدرش يتجرأ على السيسي، لكن يقدر يتجرأ على خير من وطأت قدمه هذه الارض، النبي عليه الصلاة والسلام. سيسي مين اللي يتحاسب؟ ولكن لو نبي لازم يتحاسب. احنا دولة قانون، وحتى لو انبياء لازم يتحاسبوا. دي وجهة نظر الزند. الجريمة اللي استدعت ان الزند يقول التصريح ده ويقول ان اللي عملها لازم يتحاسب حتى لو كان نبي، الجريمة ان صحفي نشر صور شهادات ميلاد اسرته وقال ان كلهم قضاة. والله هي دي الجريمة اللي خلته يغلط في النبي، انهم تحدثوا عن آل الزند، مش شتموهم حتى، بس قالوا ان عين عيلته في القضاء. كل ده اللي قالوه. ازاي يجيبوا سيرة آل الزند؟ ازاي يجرموا هذا الجرم ده كله؟ بس الزند كان صاحب موقف، كان واقف لوحده في وش الاخوان، وعشان هو صاحب موقف طلع ايام الاخوان ومن الحرم المكي عشان يعترض على القانون ويطالب بتطبيق الشريعة الاسلامية. عندنا في قانون العقوبات بعض المواد التي تخالف الشريعة الإسلامية، ومن هنا نتوجه إلى المشرع المصري لكي يخلصنا من هذه المخالفة التي تكاد تودي بنا والعياذ بالله إلى التهلكة. نعم. وأن يكون قانون العقوبات المصري من أوله من ألفه إلى يائه قانونا إسلاميا بحتا. وكما تعلم فإن القانون العقوبات فيه تنقسم إلى حدود وتعازير. الحدود في مصر معطلة بعض الشيء، وأما التعازير فلا مشكلة فيها. نتمنى كما حلت المشكلة في دولة الإمارات العربية المتحدة وفي المملكة العربية السعودية نص وحيد في قانون العقوبات يتصدره بأن تطبق في شأن الحدود أحكام الشريعة الإسلامية. هذا هو المنافق اللي نافق كل العصور، هو اللي بيحكم القانون في مصر. هذا البذيء الذي لا يجرؤ أن يخطئ في السيسي ولي نعمته يتجرأ على الرسول، هو من ينافق ويلفق قضاؤه التهم للأبرياء وينافق الحكام. الزند البذيء هو أبسط تشخيص وتلخيص لحال مصر. فإذا أردت أن تعرف كيف وصل حالنا فعليك أن تشاهد هذا البذيء لدقائق معدودة، تشاهد هذا الزند لتعلم أن الدولة اللي بتوقف برنامج مذيع عشان بس وجهت بصيص من النقد للسيسي، واللي بتقبض على معارضين للسيسي بتهم كتابة تويتة ضده، واللي بتتهم اللي بيلبس تيشيرت واللي معرفش ايه وابصر ايه، هي اللي بتحتضن وترعى هذا البذيء. لكن اسمع يا زند، اسمع يا زند، إذا كانوا أطلقوك عشان تنهش في عرض الوطن وشرفائه ليل نهار فكله إلا رسول الله. لا هزار ولا جد، لا خطأ ولا عمد، لا سر ولا علانية، لا في حماية السيسي ولا في حماية إبليس نفسه، إلا رسول الله معاك. أنت فلتت بجرائم كتيرة، فلتت بسرقة أراضي، فلتت بإهانة كل فئات الشعب، محمي برئيس استولى على حكم الوطن بالغصب وقاعد على قلب البلد بالغصب ورمى عشرات الآلاف في السجون بالسلاح والظلم والجبروت. السيسي حماك وحمى معاك مجرمين كتير،
لكن اسمعها يا زندي، واسمعها يا سيسي، واسمعها يا كل جبان مستخبي ورا سلاح ودبابه، اسمعها يا كل ظالم ومتكبر ومتجبر وبتنازع الله في حكمه، اسمعوها كلكم الا رسول الله، من قلب كل مصري على ظهر هذه الارض، الا رسول الله. لقد راينا جبروتكم وقوتكم فارنا فيهم يا الله قوتك. لقد أرونا التجرؤ على رسول الله وقدرتهم وسطوتهم، فأرنا فيهم يا رب قدرتك. ويا كل من في قلبه محبة للمصطفى صلى الله عليه وسلم، اسمعوا هذا المعتوه صوتكم، اسمعوا رفضكم، اسمعوا تبرؤكم من جرأته على رسول الله ولو بكلمة. قولوا له كلكم بأعلى صوت إلا رسول الله، إلا رسول الله. الله غالب واشوفكم بعد الفاصل.